بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. الأخ الأمين العام السيد رئيس الحكومة سابق الأستاذ عبد الإله بن كيران، الأخ رئيس اللجنة التحضيرية السي إدريس الأزمي، الإخوة الحاضرين كل بمقامه وصفته، الأخوات رجال الإعلام. من أعتبر أن بعد التقديم الذي تطرق أو فصل فيه الأستاذ الدكتور سي إدريس الأزمي حول المسار الذي تم قطعه، فإن ورش أو عمل اللجنة السياسية الذي تم تحت إشرافه ركز بشكل أساسي على القيام بتجديد عميق لورقتين تصوريتين. الورقة الأولى كان تحيين اللي هي البرنامج العام أو ما نسميه بالنسبة إلينا الورقة المذهبية، والورقة الثانية صياغة شاملة من جديد هي ورقة توجهات المرحلة المقبلة أو ما نسميه بالأطروحة السياسية. كلا الورقتين بالنسبة إلينا موجهة لعملية انطلاقة الجديدة للحزب، والتي تم وضع أسسها ليس فقط مع مصادقة المجلس الوطني على اللجنة التحضيرية، وإنما منذ المؤتمر الاستثنائي وما قبله فيما يتعلق بالأطروحة السياسية، والتي كانت مطروحة منذ مؤتمر الحزب لسنة 2017. فيما يتعلق بالورقة الأولى والتي نظمت لها ندوة مركزية وندوات جهوية ونقاشات على مستوى المؤتمرات الجهوية، وقبل ذلك على مستوى لجان المجلس الوطني، فتتعلق كما قلت بالبرنامج العام للحزب، وهو مقتضى من مقتضيات القانون الأحزاب أن كل حزب عليه أن يتوفر على برنامج عام. بالنسبة إلينا البرنامج يجيب عن سؤالين: من نحن وماذا نريد؟ من نحن أي هوية الحزب، تاريخ الحزب، نشأة الحزب، لماذا جاء هذا الحزب، ما هي الرهانات وما هي الأهداف التي وضعها مؤسسوه وتعاقد عليها أعضاؤه وأبناؤه طيلة ما يزيد عن نصف قرن، أي منذ نهاية الستينيات. ولهذا كانت هذه الورقة هي أولا مراجعة وتقييم لمجموع التراكم التصوري للحزب منذ نهاية الستينيات وبداية السبعينيات. الوثيقة الأولى التي حررها الدكتور الخطيب رحمة الله عليه إلى جلالة الملك الحسن الثاني رحمة الله عليه في سنة 1972، وبعد ذلك وثيقة مبادئ واختيارات في 1996، ثم الورقة المذهبية في 2004، ثم المراجعة التي تمت في إطار المؤتمر 2008. اليوم نحن في 2025، يعني يمكن أن أقول هذه أول مراجعة شاملة وعميقة بعد 20 سنة لهذه الوثيقة. ولهذا كان لابد أولا، وهذا كان من مرتكزات المراجعة، الأخذ بعين الاعتبار كل المستجدات والتحولات السياسية والاجتماعية والاقتصادية التي شهدتها بلادنا، وأيضا التطورات الدستورية والمؤسساتية التي أقرها دستور سنة 2011. إذن هذا كان مرتكز أول. وأيضا مرتكز ثاني وهو الممارسة السياسية للحزب طيلة هذه العقود الثلاث على وجه التحديد، سواء في المعارضة أو في الحكومة. ثم المرتكز الثالث استيعاب التحولات الحاصلة على المستوى الدولي والإقليمي والخارجي. في هذا الإطار جاءت هذه الورقة أولا بعرض لنشأة ومسار تطور الحزب في مختلف محطاته بمختلف المراحل، ثم ثانيا الإجابة في محور عن سؤال: من هو حزب العدالة والتنمية؟ هويته، مرجعيته الفكرية ومنهجه في العمل السياسي ومقاربته في الإصلاح. وهنا تم تأكيد أن حزب العدالة والتنمية هو حزب ذو مرجعية إسلامية، حزب وطني ديمقراطي إصلاحي مناضل مستقل يرفع لواء العدالة والتنمية. وهذا كان بالأساس تدقيق أكثر منه تغيير، مع شيئين من التطوير. ومن هنا من خلال هذا التعريف إعطاء الأولوية الأولى للمصلحة
العليا للوطن في عمل الحزب، الدفاع عن كرامة المواطن، الدفاع عن سيادة البلد، تأكيد وتسمين المكانة والأدوار الدستورية والوطنية للمؤسسة الملكية، اعتماد خيار الإصلاح عبر المشاركة المؤسساتية، التدافع الإيجابي والصمود من أجل الإصلاح وغيرها من السمات التي ميزت عمل الحزب في هذه العقود السابقة والتي تم تدقيقها. ثم بعد ذلك ماذا نريد أو ما هي توجهات الكبرى للحزب في عدد من المحاور. أولا كان ما يهم الأسس والتوجهات في مجال الإصلاح الدستوري والسياسي والبناء الديمقراطي وتعزيز الحقوق والحريات، وهنا أكدنا على الحاجة إلى دورة جديدة من الإصلاحات والمبادرات الدستورية والسياسية وتعزيز البناء الديمقراطي وما يقتضيه من احترام للدستور وما يقتضيه من تعاون مع قوى الإصلاح في المجتمع من أجل محاربة الفساد وتخليق الشأن العام والنهوض بالحقوق والحريات وتأهيل الأحزاب وتوسيع المشاركة الشعبية. في محور موالي من بعد المحور المتعلق بالإصلاح السياسي هنالك المحور المتعلق بالقضايا المجتمعية الكبرى التي يشتغل عليها الحزب، وهنا طرح الحزب قضيتين أساسيتين في اشتغاله على المستوى المجتمعي. القضية الأولى تهم الأسرة، دعم التماسك الأسري وإعادة الاعتبار للأسرة والنهوض بأوضاع المرأة، والقضية الثانية هي قضية التعليم والنهوض بالتربية والتكوين وإعادة الاعتبار للغة العربية كلغة تدريس واعتبار أن هذا الأمرين الأسرة والتعليم مدخلين أساسيين للإصلاح لا يمكن في غيابهما ربح باقي مجالات الإصلاح. أما على المستوى الثالث واللي هو القضايا التنموية والاقتصادية والاجتماعية فقد حدد الحزب عدد من الاختيارات تقوم على الانتباه إلى أن الوضع الحالي عرف إفراغا لشعار الدولة الاجتماعية من مضامينه كما تم إرساؤها في القانون الإطار الخاص بذلك، وتطرح بالتالي علينا كحزب سياسي الانخراط في مشروع وطني لتصحيح مسار بناء وإرساء الدولة الاجتماعية. أما المسألة الثانية على المستوى التنموي فإن المرحلة شهدت تداخلا وزواجا متناميا بين المال والسلطة والثروة والسلطة، مما انعكس سلبا على شروط المنافسة الشريفة وشروط التنمية الحقة والشاملة، وهو ما يقتضي الانخراط في تصحيح مسار النموذج التنموي بعد تصحيح مسار إرساء الدولة الاجتماعية. أما المحور الرابع المستوى والما قبل الأخير على المستوى البرنامج العام فيتعلق بأسس واختيارات الحزب في مجال السياسة الخارجية والتي طرحت تحت عنوان سيادة وإشعاع، تهم أولا القضية الوطنية باعتبارها القضية الأولى للمغاربة وتأكيد انخراط الحزب إلى جانب كل القوى في التصدي لما يستهدف وحدتنا الوطنية والترابية في الصحراء المغربية وفي سبتة ومليليا والجسر الجعفرية المحتلة، وأيضا العمل على تأكيد هوية الحزب باعتباره حزبا منحازا ومصطفا إلى جانب المقاومة إزاء ما تشهد قضية فلسطين وباقي القضايا العادلة للأمة. أما المحور الأخير في البرنامج العام فيتعلق بالنموذج التنظيمي باعتبار أن الحزب بني على قواعد الحرية والمسؤولية والديمقراطية واللامركزية وعلى قواعد ثابتة أعادت للعضو أكدت للعضو مكانته داخل الحزب وداخل البناء التنظيمي، وفي هذا السياق تم إرساء عدد من الاختيارات. هذا بتركيز الوثيقة الأولى. الوثيقة الثانية تتعلق بالبرنامج بتتعلق بالأطروحة السياسية أو ما أسميناه بالأطروحة بالتوجهات المرحلة الأطروحة السياسية للحزب، وقد ارتكزت عملية إعدادها وكانت نتاج نقاش غني وثري، وهذه مناسبة لتوجيه الشكر للأعضاء اللجنة السياسية خاصة في هذه الورقة، لأن كانت ورقة انطلقنا فيها لا أقول من الصفر لأن كانت تراكمات
ولكن حصل فيه العمل على كيفية تنزيل البرنامج العام اللي يمكن يمتد العقود على مرحلة تمتد 4-5 سنوات، يعني بين مؤتمرين. هنا تم ارتكاز أولا على استيعاب السياق العام المطبوع بتحولات دولية وإقليمية كبرى. ثانيا استحضار كما قلت مسار تطور الحزب في السابق. ثالثا الاستجابة للتحديات السياسية والاقتصادية والقيمية المستجدة والتي تتسم وتطرح عدد من المخاطر. أولا بروز مظاهر المس بالاختيار الديمقراطي وآلية الاقتراع الحر والنزيه على إثر التجاوزات الكبرى التي عرفتها انتخابات 8 شتنبر 2021 وما نتج عنها من إضعاف لمصداقية المؤسسات المنتخبة. ثانيا نهج نزعة ليبرالية متطرفة ومتوحشة مستقوية بالإمكانات المالية والإعلامية والرقمية، والتي أدت إلى تغول نموذج اقتصادي قائم على الريع والاحتكار والفساد في سياق عالمي. ثم ثالثا كما قلت إفراغ مشروع بناء الدولة الاجتماعية وظهور سياسات تستهدف العمق الحضاري والإسلامي للمغرب وضرب النسيج الوطني والأسري. وأيضا هذا السياق يتسم بتواطؤ أمريكي غربي مع الكيان الصهيوني في ظل حالة علو وإفساد غير مسبوقين يقابله مقاومة وصمود للشعب الفلسطيني بقيادة مقاومته في مواجهة هذا العلو. وعلى مستوى قضيتنا الوطنية أيضا هذه كانت من المستجدات ما سجلناه من تقدم في على طريق الحسم النهائي لمغربية أقاليمنا الجنوبية من مبادرات تحت قيادة جلالة الملك حفظه الله. في هذا الإطار الأطروحة السياسية بانطلاقا من هذا التشخيص وضعت توجها مركزيا يقوم على النضال من أجل مصداقية الاختيار الديمقراطي وكرامة المواطن، وذلك وفق 5 توجهات. أولا تكريس المرجعية الإسلامية للحزب. ثانيا صيانة السيادة الوطنية وتقوية الترافع والدفاع عن مغربية الصحراء. ثالثا استعادة مصداقية الاختيار الديمقراطي بالقطع مع التلاعب بالإرادة الشعبية واحترام الدستور وتعزيز الحقوق والحريات ومحاربة الفساد. تصحيح مسار النموذج التنموي بإطلاق تنمية حقة وشاملة. ثم أخيرا صيانة استقلال القرار الحزبي وتوسيع دائرة التعاون. وشكرا.